السلام عليكم ورحمة الله. معكم أخوكم مبدع، تحية للجميع. بعيدا عن الحمام الزاجل، هواية أخرى رائعة، تربية الحسون مع الأخ أحمد الرحموني. هذه سجينة عاد دارها. نتوما اخوتي الا بغيتو تولعوا، خلق لهم الطبيعة والفضاء ديال الحسون باش يعيش كأنه يعيش في الهواء الطلق. زفر مصغر. الله يسخر له هادو الفريخات ان شاء الله، ان شاء الله يفرخ المقنين هنا. هنا العصافر، هنا الكنار. احمد راه مولوع مبلي. السجينه على برا كتسد، راه كاينه يهضر شي واحد يقول لك تعراق كذا، راه كاينه التهويه من اللور. هانتوما كما كتشوفوا ها التهويه، راه السيد راه بلانا ودار الامور ديالو سجينه من لهيه. اللهم بارك. شنو فين هارب؟ اجي المقنين. وجه احمد فين هارب؟ الله يمنك ركب الله. هانتوما ولا ومعنا الاخ احمد، تحية للجميع، صاحب اللفظ الجميل. الله يسخر اخويا احمد. امين اخويا. التوفيق ان شاء الله. امين ان شاء الله اخويا. اللي بغى شي حاجة اخويا احمد مرحبا. مرحبا. كاينش المشكل. وهنا سعد، هنا سعد. كنت واجدو عند خويا احمد، كنتولعو شوية. فوق السطوح. الولاعه. جبل زرهون ها هو كما كتشوفوا تا هو. والله يسخر للجميع يا رب. هنايا في حي الامل. ديما الامل يعني. ديما امل. ديما الامل. ديما الامل. وتحية للخوت جميعا. اطلالة اخيرة، مازال تزيد شوية د القنين ولا بركة عليك احمد؟ هذوك مخطوط زدناهم شي حاجة اخرى. صافي اللي جات شي بركة. يلا يسخر.